ايوا هاني جيت، ومرحبا باللي جا وجاب ما عليه وجاب. بغيتكم يا سيادي تشهدوا عليا انا وهاد الكرغوليه. نشوف هاد الجاره الحريميه اش بغات عندي واش داها ليا. قالت لك طلقه ذبابها الالكتروني عليا. ايوا راني انا المملكة المغربية، حتى حاجة ما تخفى عليا. ومنيتك يا حفيدة ام حسن تسقط الملكية في دار لالاك المغربية. ايوا قولي ليا مالك على هاد العنصرية؟ نجاوبك يا لاله المغربية، حيت انتي وصلتي للعالمية بقفطانك وتكشيطتك وبالعماريه، والرياضة عندك هي هي، وكل شي كيمدح فيك وكيدم فيا. وفوق هاد الشي عندك ملك بعقلية اسطورية، وبلادك جنة فوق الكره الارضية. وبتنظيمك لكأس العالم عسافتي عليا. اما انا عندي رئيس من التقبه التبونيه، عنده السرقة في الدم وبالعالنيه. بغازنا وبترولنا شادين الطوابير، وضحك فينا الامة الاسلامية. ونقول لك لاله المغربية، الا سقطت عندك الملكية غادي يكون صبعيتم، ونسيطر على المحيط الاطلسي وعلى الفوسفات في الصحراء المغربية، حيت البوليزاريو دايرهم انا غير قيه. كاع الدول الجاره في يديا، الا نتوما يا المروك اللي واحلين ليا، حيت انا بغيت نحكم l'Afrique ونقوم بواجبي كجرثومه افريقية. فهمتي علاش انا كنكرهك وبغيت لك الابادة الجماعية الاله المغربية؟ ايوا تاكلي عمرك يا بنت بوتقبه يا الكرغوليه، كما عطيتك قتله في 63 يا الحريميه، راه غادي نوريك شكون هي المملكة المغربية. واش غادي يصحنا من خليط فرنسا والعثمانيه غير قلة الاصل والدنيا. ايوا تسنيني يا العبده الكرغوليه وشوفي شكون هي لالاك المغربية سميرة ريان.